أهلا بكم للتعرف على نبات الخبيزة. نبات الخبيزة تتواجد في منطقة حوض البحر الأبيض المتوسط. نبات الخبيزة نبات عشبة، ويتم تناولها بسبب طعمها اللذيذ وفوائدها الصحية العديدة. تحتوي أوراق الخبيزة على البروتين والدهن والكربوهيدرات والألياف والأملاح المعدنية وفيتامين ألف وجيم بنسب متفاوتة، وتستخدم أوراقها في الطهو، كما يمكن تجفيفها واستخدامها للأغراض الطبية التقليل من الإمساك، التخفيف من اضطراب المعدة، تقليل تهيج الفم والحلق، التخفيف من السعال الجاف، التقليل من مشاكل المثانة، التخفيف من التهاب القصبات أو التهاب الشعب الهوائية. الخبيزة محصول شتوى التكاثر في نبات الخبيزة بالبذور. شكرا لكم.